فين الدراري؟ لاباس عليكم؟ باش دخلنا في هاد المواضيع، اش انا عمرني قلت لكم شي البوم. واش كان فيديو جديد، نهار جديد وكلشي جديد. وقبل ما نبدا الفيديو دير معكم داك like الجديد اللي جا جديد، تابون في la chaîne ويضغط ديك الجرس باش توصل كلشي جديد. ودوز عند الانستغرام كنكون ديما تما. في الفيديو غنتكلمو فيه على ال rap news، شنو في ال rap news هاد الايام. وطلق لي داك ال intro. غادي نبدا بالرائد. الرائد حط ال story هادي على الجلسة ديالو، وندوزو لبوز فلو. بوز فلو خرجوا ليه شي اخبار بانه المحكمة ديال بوز فلو غادي تكون في هاد الشهر هذا نهار 27، بحالو بحال الرائد. والسبب ديال الاعتقال ديال بوز فلو هو احد التراكات ديال بوز فلو، داكشي علاش تشد بوز فلو. وندوزو لمونز. المونز قال انه غادي يحط الالبوم ديالو في عام قريب. خرج في story واشنو قال؟ فين الدراري؟ لاباس عليكم؟ باش دخلنا في هاد المواضيع، اش انا عمرني قلت لكم شي البوم. الدراري نحاولوا نكونوا sérieux شوية. قلت لكم الدراري في 2022 راني كنوجد البوم، يعني الالبوم غيطلع في 23 ولا 24. لحد الان حنا مفاهمين في 24 ما تلاحش الشباب ديالنا الله يرضي عليكم. اش درت انا؟ خرجت بعد شي دار رسمي والله العظيم لا رسمتو بيدي، اقسم بالله لا مرسوم الدراري هذا الاعتذار اللي خرجت عندكم به. وانا نقول لكم الدراري سمحوا لي ما نقدرش نخرج الالبوم في 2024، ولكن 2025 يخرج 100%. 2025 باقا ما خرجتش وانتم خرجتوا ليا من الجنب ب les messages وب les commentaires والسبان والمعيور وتسبوا ليا في طاكيتي. ودابا اش درت لكم الدراري انا؟ واش وعدتكم بشي حاجة؟ وعدتكم انا بشي البوم في شي نهار؟ صافي الدراري قلنا لكم الالبوم هضرنا عليه في 2022، راه même pas 3 minutes. هذوك اللي كيكومونطيو تعطلتي فاهمكم انايا، ولكن هاد الشهر نسكت لكم الحجر. يعني مونس كيوجد شي حاجة قبل الالبوم اللي هي يقدر مونس كيوجد ال mixtape هي الاولى عاد غادي يحط الالبوم. وحط ال cover ديال الالبوم. وندوز الفرده. الفرده اخيرا حط الالبوم ديالو اللي سميتو Plan B، وفيه 10 تراكات. الالبوم جاني الصراحة ناقص الصراحة، باش نقول لكم باش نجيكم واقعيين، الالبوم ديال الفرده جاني ناقص الصراحة. ولكن في وسط الالبوم فواحد ال track ديالو مشى جمع فيه، مشى كلاشا فيه المورفين. مورفين AKA بريطير، قريت حتى عييت وخدام في centre d'appel، عمق خرج من البيطان، عندي عباد les fans، نخرجو نجيبو طرف الخبز ونخسرو. بوز فلو ما كاميش يدفر الفرده اونتي افلاطون كيدوي بلا ما يفكر. طوطو طوطو شي نخاري مي راه حسني على track. ودي جي دروس درب انت اللي كابر فيه، عندي فيه غير ديبو فيك اللون شوكولاطه، وانا غنقصك كيف ديبو انت معروف MC remix. صابري مهدي اونتي راضي اونتي صابري ورا ما حد باقي عايش الفكرة ما يديني تاتشيا. ودابا وصلني هاد الفيديو، دير معكم ديك like اللي جا جديد، تابونا في la chaîne ويضغط ديك الجرس باش يوصلكم شي جديد. ودوزو عند الانستغرام راه كيكون ديما تما فيديو جاي. تلاقاو.